17, 17, 17, 17, 17, 17. السلطان وهذاك اللي عندهم مبروك ولا خاص واحد، خاص هذاك اللي يجري. خير الدين. درنا الاي après لا. الرحيم، وهذه عودة الفريق اللي غادرته في 2014. نظن الوضعية السنة هذه رديئة جدا. صراحة المستوى راه ضعيف، وزيادة عن هذا اللاعبين ما داروش تحضيرات. راهم في ذيل الترتيب، اخر مرتبه. معنويا صعيبة على المدرب، على اللاعب، باش كما يقول لك يعاود الانطلاقة من جديد. حنا بدينا منذ كما يقول لك هذه الحصة الثانية تاعي. مشيت مع الفريق، لعبنا المباراة تاع شلغوم العيد. نظن التعليمات فيما يخص المباراة الاولى في الشوط الاول قدرنا باش كما يقول لك نحافظوا على النتيجه، لكن نقص اللياقة البدنية في الشوط الثاني هي اللي اثرت علينا وخسرنا المباراة تاعنا. نظن الان مع هذه الفترة تاع الراحة اللي راح تكون هذا الاسبوع، je me suis programmé pour كيما قال لك avancer dans le travail, surtout sur le côté physique qui est très important. Les joueurs n'ont pas été كيما قال لك préparés, ils ont commencé aussi en retard, donc on va entamer une bonne préparation, on va faire le maximum et essayer de faire un deux matchs d'application avec peut-être les U19 à partir de mardi pour en même temps visionner ces U19, si on peut prendre des jeunes. ماذا بيا renforcer le groupe par des jeunes. معكم مبروك محمد، gardien de but. Bon، التحضيرات تاع الفريق راه تجري في ظروف مليحه. غالب سوء ال préparation، كاع هادو هما اللي كيما يقول لك النتائج. دروك راه معنا مدرب مولاي الشيخ ورانا معنا نخدمو دروك، وان شاء الله منا قدام تحسن النتائج.